نظرة على بطولة دوري أبطال أوروبا بعد خروج ريال مدريد بعد الخسارة من بايرن ميونخ 4-3 في ماتش العودة وتأهل بايرن ميونخ، وانتهت موقعة أرسنال وسبورتنج لشبونة بالتعادل السلبي 0-0. كان ماتش ممل جدا بعكس ماتش بايرن ميونخ وريال مدريد. كان شبيه لسيناريو برشلونة وأتلتيكو مدريد. برشلونة كان في الشوط الأولاني كويس، ريال مدريد كان في الشوط الأولاني كويس، وأردا جولر سجل هدفين أحسن من بعض خصوصا الكرة الثابتة. فكان ماتش عالمي وكان فيه ندية، انتهى 4-3 في الثواني الأخيرة، فوز بايرن ميونخ وتأهلوا إلى نص النهائي. وأرسنال وسبورتنج لشبونة كان قمة في الملل 0-0، والأرسنال اتأهل بعد فوزه في ماتش الذهاب 1-0 خارج الديار. كده المتأهلين معانا عندنا أتلتيكو مدريد هيلاعب الأرسنال، وعندنا باريس سان جيرمان هيلاعب بايرن ميونخ. نص نهائي قوي ونص نهائي ضعيف، يعني مش يعني شبه متوازن، بس اقوى بايرن ميونخ وباريس سان جيرمان. فده كان دوري ابطال اوروبا، في انتظار نشوف بقى نص النهائي اللي هيحصل فيه. وانا اعتقد الفايز من بايرن ميونخ وباريس سان جيرمان هو اللي هيفوز باللقب السنه دي 2026. عندنا نظرة على الدوريات الخمسة الكبرى. عندنا ماتشات الجولة 33 في الدوري الإنجليزي. عن قمة الدوري الإنجليزي عندنا تشيلسي مانشستر يونايتد يوم السبت، في السبت الممتاز الساعة 9 مساء. عندنا الأحد الممتاز إيفرتون ليفربول الساعة 3 مساء. ده هيبقى ديربي الميرسيسايز. وعندنا مانشستر سيتي أرسنال يوم الأحد الساعة 5:30، ده قمة الدوري الإنجليزي الجولة 33. مانشستر سيتي لها ماتش مؤجل، لو فاز هيبقى فرق 3 نقط، ولها ماتش مؤجل فهيتعادل مع الأرسنال. فيعني الدوري الإنجليزي لو مانشستر سيتي فاز في الماتش الجاي وفاز في كل ماتشاته هياخد الدوري الإنجليزي رسميا. فقمة الدوري الإنجليزي مانشستر سيتي أرسنال الساعة 5:30 الأحد الممتاز. في انتظار خلاص الدوريات كلها بتفنش، هنشوف بقى الميركاتو الصيفي اللي هيحصل فيه، وداخلين على كأس العالم في شهر 6. ففي انتظار كل حاجة، تابعونا وانتظروا كل جديد.